اهلا وسهلا بكم احبتنا ومتابعينا الكرام، يا رب ان شاء الله تكونون بافضل صحة وسلامه دائمة. السيت الجميل من السلات، سواء كانت قطعه او قطعتين، سلات الملابس اللي دائما ما يحتاجها غرف الاطفال او حتى في داخل الحمام نحتاجها لوضع الملابس المتسخه او غيرها. كل انواع الاحتياجات دائما موجودة في المنزل تحتاج بها سلات بهذا الحجم. طيبة مول وفر لكم هاي السلات القوية اللي بها غطاء سهل الفتح ايضا، وسعرها الحجم الكبير ب 7500 دينار اللي جاي ينباع بالاسواق ب 9000 دينار، والحجم المتوسط بسعر 6000 دينار اللي جاي ينباع ب7.5. اذا اصدقائي، مو بس هذا الحجمين، لا وحتى الوان هواية، الوردي وايضا اكو هذا اللون البنفسجي الفاتح. كل هذا سعر القطعة الصغيرة او الوسط 6000 دينار والكبيرة ب7.5. لا تروحون بعيد، اتمنى مشاركة الفيديو والى اللقاء.